الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا للإيمان والإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه. أيها المسلمون، إن هذا اليوم يوم عظيم، هو يوم عيد الأضحى، يوم التقوى والتضحية. اقتدوا بأبيكم إبراهيم عليه السلام، وأخلصوا نياتكم لله تعالى في أضحيتكم، كما قال الله تبارك وتعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.